شوف، كنحاول ما في جهدي انني ما نجاوبش على هاد المواضيع التافهة وعلى هاد الشيء هذا، ولكن راه بزاف وبزاف زدتو فيه او وولينا في شي مواضيع لا يمكن. راه انا هانيه، انا راه عندكم ما تصوروا، ما عندنا نخرج لكم عريان، انا ما عنديش المشكلة حيت ما كندير حتى شي حاجة اللي اصلا كطيح بيا. ولكن البنت تهضروا عليها، حنا مجوجين وطلقنا، تهضروا علينا بهذه الطريقة هذه، راه حشومه وعيب وعار، راه حشومه وعيب وعار. شنو كتستافدوا؟ شنو كتستافد يا اختي؟ شنو كتستافد يا خويا؟ اش كتستافدوا في هادشي هذا؟ حنا اختي راه مرض، اش بغيتو كاع نخويو لكم هاد السوشيال ميديا؟ ما خاوييناش، دازو قبال منا وما خليتو ما درتو فيهم ومازالين عايشين. شنو هادشي هذا؟ اش هاد الوقاحة هادي؟ اش هاد الخرا هذا؟ او كتشوفونا ساكتين ما كنجاوبوش. ها اللي دخل عندي شوف شنو حاطين عليك. اصلا انت كيما كتبعي شي حد اللي هو اصلا بدون صوره، اصلا انت فاشله. كيفاش كتيقي ناس ما كتعرفيهمش اصلا؟ واحد كيعطيك واحد الصورة وكتعرفيه، كيصور لك دارهم كيفاش عايش، شنو دار، منين دار كلشي، وتجي ديري ولا تصيفط message اصلا. اش هاد الحقاره فيكم؟ اش هاد ال niveau هذا؟ اش هاد الشيء هذا؟ حشومه. وحده جالسة كتطلع كتهضر درنا فيها غير الخير، ما خلينا ما درنا فيها، كتسب فينا، كتسب في البنت. انا اصلا ما تقدش عليا حتى تسباتني، انا جبد لها كلشي الحقيقة ديالها. ولكن حشومه على وجه امها وعلى وجه بزاف الحوايج. انا ما نزلتش داك ال niveau حيت اصلا niveau لا يمكن هذاك الشيء. انا تلاقيت معاك، درت فيك الخير اختي، خلصتيني، bien sûr من حقي نتخلص باش نطلعك انايا، حيت ملي طلعتك وليت كتدخلي فلوس. كنشوفو كنسكتو، عيطنا لك وقلنا لك حشومه. حتى لو صاحبتك مثلا، شنو مثلا غادي ديري ليها؟ دارت حداك شي حاجة تولي تعايريها؟ انت يا انسانه، انت يا على وجه ولادك حشمي، على وجه ولادك حشمي، حشمي على وجه ولادك، الله يرضي عليك. وواحد جالس كيحط اللي ما لقى ما يدار، يحط ها ابو طلال، ها ابو اش دانا لهذا الشيء واش دانا لهذا المستوى هذا؟ راه مستوى داني، راه حشومه وعيب وعار نوصلوا ليه. قولوا اللي بغيتو، ولكن باش نوصلوا في الكرامة ديالنا ولا داك الشيء، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش كطيحوا بينا، راه حشومه وعيب وعار. ولكن راه ما نطيحوش، راه هاني، راه كاع ما نتسوقوا الهضرة ديالكم. انا كيبقى فيا الحال حيت كنشوف les appels، اما انا شاف داك الشيء كاع ما تسوق، بقيت كنضحك. اقسم بالله عندي vocal نحط لكم المراد ملي شفت داك الشيء، بقيت كنقول للبنت اش نجاوب وشكون نجاوب وعلاش نبرر؟ واش انا داير داك الشيء؟ واش انا مستوايا هذاك؟ انا مستوايا هو اللي كنبارطاجيه مع الناس، شي حاجة ما كنبارطاجيهاش ماشي انا هذاك. هذاك الشيء حشومه وعيب وعار. كنشوفوا كنقولوا ماشي مشكل، عندنا والدينا، بغيتو تقتلوا لينا الوالدين، بغيتو تقتلوا لينا حنايا، بغيتو تمرضونا، بغيتو ديروا فينا كاع امراض. علاش هادشي؟ شنو دايرين لكم؟ بغيتو فلوس؟ شنو باغيين اصلا؟ انا بغيت نعرفكم شنو باغيين منا. خويا كتعرفني، عندك معايا شي مشكل؟ واش انا داير لك شي حاجة؟ اش هادشي هذا؟ او انتم الانسان مريض وما كترحموش اصلا. اكيد ما ترحموش والديكم، ما ترحموا حتى حد، حيت هادشي ما كيكونش فيه الرحمة. jamais يكون شي انسان normal يقدر يكون كيدير هادشي هذا، jamais ما يمكنش يكون normal. حيت انا تعيا ما تشوف ما يمكنش يكون normal، ما يمكنش تكون normal وكتعاير في الناس وكتخرج على الناس شي حوايج هما اصلا ما فيهمش. ما يمكنش، لا يمكن، لا يمكن. عيب وعار، عيب عيب او بزاف. انا هاني، انا راجل ما عنديش المشكلة، ولكن البنت شنو كتكمي، كدير، كتفعل، كدير، واش درت لكم شي حاجة قدامكم؟ او quand même quand même كي نتوما ما خاصكوش كتيقوا بحال هادشي، حيت راه حشومه وعيب وعار، راه حشومه وعيب وعار كتيقوا بحال هادشي هذا. كنلقاو شي واحدين كيهضروا كتلقى غير faux compte، ما كتلقاش compte بعقلو. حيت راه ال compte بعقلو راه باين، راه ماشي انا الاولاني ندوز، دازو قبل مني، دازو الناس مشهورين علينا ودازو تا هما وحطموهم وكلشي وراهم مازالين عايشين. ولكن راه النفسية شي شوية ضروري. انا والله ما كيبقى فيا الحال، انا حيت كيبقاو يجيوني les appels ديال العائلة وداكشي، كنبقى نقول شنو ندير، اش ندير. هذاك النهار هذاك اللي واحد في مراكش باغي يحرض عليا الناس وقال لك نعطي لامي الفلوس. اقسم بالله الوالد عمرها ما تقلقاش، ولكن ملي وصلت لها قالت لي انا خاصني ندعيها ولدي، انا اللي خاصني ندعي ماشي هو. علاش يجبدني انايا الى فلوس؟ انا ولدي انت اصلا. وكندوزو كنقولوا ماشي مشكل ماشي مشكل، ولكن تالين خلونا نعيشوا صاحبي، راه عايشين، راه ما كندير لكم والو. واش دير لكم رزقكم؟ واش دير لكم شي حاجة؟ كتوسخوا في صورتنا. حنا الوحيدين اللي في هذه البلاد اللي عندنا الناس كيوسخوا الصورة ديال الناس. ما كاينش هادشي في السوشيال ميديا عند شي بلاد اخرى الا حنا في المغرب. كيطلع واحد كيبدا يحل شي compte في شي بلاصة ويبدا يعاير في الناس. اهو صاحبي، شنو الاحساس كتحسوا ملي كتكونوا كديروا هادشي؟ انا بغيت نعرف هذا الاحساس، حيت انا jamais عايرت شي حد، jamais جبدت شي حد بلا ما يجبدني. انا نقدر نعايرك ولكن الا جبدتيني، ولكن ما يمكنش انا نكون جالس ونخطط لشي انسان، ما يمكنش نكون جالس ونقطع رزق لشي واحد، ما يمكنش نكون جالس وندير شي حاجة لشي حد. او الناس كاملين كيتفرجوا، كاملين كيديروا، وكاين حتى شي واحد ما كيقدر يجاوبكم. ولكن انا لا يمكن، انا راه خويا عندي الصبر لا يمكن. السبت زيتوني قلتوا عليا خاصني نتوجد الانسولين، او خويا انا درت الانسولين. انا شنو بغيتي؟ نمشيو للقبر باش تكونوا نتوما مرتاحين؟ انا قولوا لي، بغيت نعرفكم هاد المرة حطوا في شي compte، قولوا شنو بغيتو توصلوا باش نفهم شنو بغيتو توصلوا. بغيتو نخويو لكم البلاد؟ شنو بغيتو نديروا لكم باش تكونوا نتوما مرتاحين؟ شنو ندير؟ شنو كنترزقوا على الله؟ عادي، حرام. انا من بعد واخا تكون فيكم ما فيكمش الانسانيه، حشومه تقطعوا للناس الارزاق ديالهم، حشومه. ما عندكمش والدين نتوما؟ واش نتوما ما كديروا والو اصلا؟ اللي كيحطوا بحال هادشي هذا راه كيكونوا كيديروا اكثر من داكشي اللي كيحطوا، راه هما اصلا اللي كيكون فيهم. علاه كيشوفوه في الناس ولكن كيبغيو يخرجوا العيب فيهم في. اقسم بالله les amis، شفتوا story ديالي قبل من هذا، كنت كندوش بخير فرحان. انا شفت داكشي قبل الصباح ولكن ما تسوقش شي حاجه، كنقول انا ما فياش داكشي، علاش غنجاوب ولا نهضر ولا. ولكن ملي كيعيط لي الوالد وتعيط لي الوالدة وتعيط الخوله وتقول لي شوف اش كيديروا راه حشومه، وانا بصح كنت معاك، واش انا كندير هادشي؟ كنقول لها ما كديريش، واش حنا كنا مع بعضين اصلا؟ 3 شهور كاع ما كنا مطلقين، وحنا فين كنتلاقاو ولا فين كنشوفوا؟ حنا يبقاو علينا، حنا تفارقنا، شنو المشكله؟ ولكن ملي كتبقى تسمع بحال هكا من الضغط من كيبقى فيك الحال. انا الوالدة كتبقى فيا العالم وانا هانيه، عندي ما ندير. هو دابا تخسرتوا لي ال moral، ها هو شنو استفدتوا دابا؟ مزيان، ما كاينش. لاش هادشي؟ واش فين ما كاين شي مؤثر طالع كتنوضوا تشوفوا فيه وديروا فيه هكاك وما كتقولوا فيه غير اللي ما كاينش؟ حشومه وعيب وعار. صافي دوزو، خليونا نعيشوا. شنو كتستافدوا؟ شنو؟ ما كاينش الرحمه، وربي وكيرحم وربي وكيغفر وربي وكيديروا، وانتم والو. وحده طالعه ما كتسب ما كت هادي صاحبتها دارت فيها غير الخير وتنايضه كتعاير فيها وكتشولها في الصورة وحكا. اللي فيه اللي ما عنده حاجة راه les amis، اللي ما عنده حاجة راه عنده حوايج. هذيك النهار غير كنت غير في الطاكسي ديك النهار في مراكش وتلاقيت بنادم، كتقول لي واحده: واخويا راه حتى حنايا تزوجنا وطلقنا ورجعنا مع رجالاتنا ودرنا وهانيه وحتى واحد ما ساقنا الاخبار وكلشي، وكي نتوما قصتكم هكا راه حتى نتوما راه عليكم العين عليكم هذه. يعني الناس عايشين اكثر من المشاكل اللي حنا عايشينهم، وحنا عشناهم في ال social media وشاركناهم معاكم وعادي normal. واش نبقى نكذب عليكم ونقول لكم حياتي en rose وانا حياتي زرقاء كحله؟ لا، مرة بيضاء، مرة زرقاء، مرة كحلة، مرة زوينة، مرة rose، مرة بيضاء، مرة كل حاجة زوينة. كل مرة كل مرة. سامحوا باش ربي يسمح لكم، غفروا باش ربي يغفر لكم. راه الدنيا فايتة، راه غادي تجيكم، ما جاتكم دابا تجيكم في الأخيرة، ما جاتكم فيكم تجيكم في والديكم. ولكن حشومة وعيب، اتقوا الله. ما دايرين والو حتى حاجة، ما كنديروا حتى حاجة غلط، الحمد لله. انتم اللي كتبينونا في الغلط، اما حنا الحمد لله كلشي مزيان، كلشي زوين. صافي، عندي الخدمه، عندي داكشي، ما يمكنش نكمل في المواضيع، خصني نصح لبس حوايجي كيف ما كنت غادي مزيان، ما عنديش لا ما يدار. غنقبل البيض. بنادم مزيان راه خايب. انا مزيان ياك بنتي؟ ايوا الحمد لله. زيت العالم هو انا ياك بابا؟ ها. الفن الفنون. الفن الفنون، ها. الزين الكبيده والحبيبه. الله يحفظك. الغزال ديالي، الله يحفظك وينجيك ويشافيك ويعافيك. كفاية. كفاية غير اللي فيه، كفاية مسكين غير اللي فيه. حشومه عليكم والله، كفاية غير اللي فيه. راه البيوت اسرار عباد الله، البيوت اسرار، ما كتعرفوش بنادم شنو عنده في الحياه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. تبارك الله ما شاء الله. انا احسن اكله عندي ناكل هي هذه ديال الوالده. ما يمكنش، ما يمكنش، ما يمكنش، والله ما يمكن. انا زعما.